جايز، اوقات كتير بينخلطوا علينا التسميات بعالم الاي تي والسايبر سيكيورتي تحديدا. كتار منكم سالونا اذا فينا نشرح شو هن الام دي ار، اي دي ار، اي بي بي والاكس دي ار وشو الفرق بيناتهم. بهالفيديو رح نحكي عن كل وحده بشكل مختصر. خلونا نبلش. MDR MDR أو Manage Detection and Response بينقصها كلمة، هي كان لازم تكون MTDR، يعني Manage Threat Detection and Response. هلا في كمان خبراء بيقولوا انه لا، الكلمة الناقصة هي Endpoint، بس هيدي بتصير EDR ومش MDR، ورح نشوفها بعدين بهالفيديو. اوكي، شو هي ال MDR وشو بتعمل؟ MDR منا تكنولوجي، هي سيرفيس. يلي بخليها يونيك لهالسيرفيس هي انه بتركز على الاستفاده من التكنولوجي والخبره لتراقب بشكل متواصل الاي تي assets to quickly detect و effectively respond to the true cyber security threats. التكنولوجي ولا الام دي ار سيرفيس فيها تضمن مجموعه من الاوبشنز، وهيدي مهم نركز عليها وقتها بدنا ننقي بين الام دي ار بروفايدرز. التكنولوجي ورا هالسيرفيس ديترمين السكوب اوف اتاكس يلي بتقدر تلقطه. بنذكر انه السايبر سيكيورتي از about defense in depth، يعني الدفاع بالعمق، يكون عندنا multiple layers of protections to counter the multiple attack vectors المحتملين. كذا تكنولوجي بيستعملوا لنزيد الفيزيبيليتي والديتكشن واكيد الريسبونس كابابيلتيز. مثلا كم تكنولوجي بيستعملوا الام دي ار سيرفيس سيام، وشفنا تفاصيل عنه بفيديو نزلنا قبل على الشانل تبعنا. NTA او النتورك ترافيك اناليسيس، EPP اللي هي Endpoint Protection Platform، IDS اللي هو الانتروجن ديتكشن سيستم. ننتقل للاي دي ار. إذا ال MDR هي عن ال Threat Detection and Response، شو بتعمل ال EDR؟ En fait شفناها من شوي، ال EDR هي ال Endpoint Detection and Response، وكمان هون في كلمة ناقصة اللي هي ال Threat، لأن بيتهيأ للبعض إنه ال EDR يعني to detect endpoints، أو هي to detect threats على ال endpoints. كرمال هيك أوقات بتشوف البعض بيقول لها ETDR ومش EDR. هلا الفرق بين الام دي ار والاي دي ار هي السكوب. الاي دي ار از فوكسد على الثريت ديتكشن اند ريسبونس على الاند بوينت انفايرمنت سبيسيفيكلي. اوكي، بس شو يعني؟ ان فات الاي دي ار بتركز على الاكتيفيتي اللي عم بتصير على الديفايس as opposed to on the network. اوكي، لوضح اكثر، تخيلوا اللابتوبس، السيرفرز، الكمبيوترز وكل الكريتيكال بزنس ديفايسز مثل البي او اس سيستمز. هلا لتفهموا اكثر الاي دي ار وشو هي وشو مش هي، بدنا بالاول نتذكر انه الديتكشن والريسبونس هن تو elements من البريدكت، بريفنت، ديتكت اند ريسبونس السايبر سيكيورتي فريم ورك. سو اي دي ار تتعامل مع الثريتس يلي قطعوا البريدكت والبريفنت فانكشنز. كثير مهمه مزبوط، بس كمان ما بتعطيني كومبليت اند بوينت بروتكشن بلاتفورم. وهون بنوصل للاي بي بي. اي بي بي هي اند بوينت بروتكشن بلاتفورم، بينما الاي دي ار بتركز انه تلقط وترد على الاند بوينت ثريتس. الاي بي بي بتجي كامله اكثر لان بتغطي الفور سايبر سيكيورتي فانكشنز اللي هن بريدكت، بريفنت، ديتكت اند ريسبوند، واكيد كله على الاند بوينت انفايرمنت. هلا اي بي بي سوليوشنز معقول يتخطوا الاي دي ار، بس مثل ما بقول المثل الشيطان بيكون بالتفاصيل او شيء هيك. المهم اللي لازم ننتبه له هو انه الاي بي بي منه 100% effective، كرمال هيك لازم نشوف شو في ديتكشن اند ريسبونس افيلبل كسوليوشنز للاتاكس اللي بتقدر تهرب من البريفنشن كنترولز. عفوقة البريفنشن الاي بي بي بالعاده بتاخد محل البيسك بريفنشن سوليوشنز مثل الانتي فيروس والانتي مالوير يلي هن effective لنون ثريتس. هلا كمان في مور ادفانس اي بي بي سوليوشنز بيستعملوا اي اي تو انكريز ذا ابيليتي ليحبطوا الانون او الزيرو داي اتاكس، او كمان حتى الفايلس اتاكس يلي ما بتترك سيجنتشر بيست فوت برينتس. بالمختصر الام دي ار هو مانج سايبر سيكيورتي سيرفيس backed by كذا تكنولوجيز بيعطونا رينج مهمة من الثريت ديتكشن والريسبونس capabilities to mitigate damage caused by cyber attacks يلي معقول يتفادوا البريفنشن كنترولز. هلا اللايرز تبع التكنولوجي المستعملة والفيجيلانس والاكسبرتيز تبع التيم بتحدد قديش افكتيف هالام دي ار رح يكون. الاي دي ار عنده نفس الفكرة بس بيركز على الاند بوينت انفايرمنت مثل ما قلنا ديجا. اي بي بي more comprehensive prediction بتغطي اللايف سايكل تبع الثريت من البريدكشن للبريفنشن للديتكشن والريسبونس.
however guys قديش بتكون effective بكل function بتختلف من vendor للتاني. نوصل للإكس دي ار. guys الإكس دي ار أو Extended Detection and Response هون الاكس منه ما بيمثل اول كلمه. هون الاكس ريبريزنت الاكستندد ومحطوط اكس مش او. ان فات الاكس دي ار بيعمل threat detection and response across multiple security controls، يعني endpoint ونتورك activity. هلا هالسوليوشن فيها تكون دمج بين عده سوليوشنز مثل السيام والاي بي بي، بس ما لنا شيء جديد بحد ذاته، بس هالسوليوشن قادره تجمع وتعمل كوريلاسيون للداتا من كذا سكيورتي كنترول لتحمل اي تي انفراستراكشر. اوكي جايز، لما طول الفيديو رح نختم باختصار عن ترم ما سالتونا عنه يلي هو الام اس اس بي. MSSP أو المانج سيكوريتي سيرفيس بروفايدر هي أوسع من البقية. بينما بيركز ال MDR على الأكتيف ثريت ديتكشن أند ريسبونس، ال MSSP بيهتم كمان بالسنترلايزد لوج مانجمنت فور كومبلاينس ريبورتينج أند انفستيجيتيف ريبورتس. اوكي رح فسر. المانج سيكوريتي سيرفيس بروفايدر لازم يكون عنده SOC، يعني سيكوريتي اوبريشنز سنتر روبوست فولي ستافد وايكويبد وذ تكنولوجي. اوكي هالتكنولوجي تيبيكمان بتكون بيزد على السيام. كمان لازم يكون موجود عدد مهم من السايبر سيكوريتي اكسبرتس including security platform administrators, security analysts, malware analysts, threat intelligence lab وكمان incident response analysts. هلا بشكل عام الام اس اس بي عندها طريقه لتجيب الفانكشنز تبع الام دي ار اي دي ار والاي بي بي ليصير عندها كومبليت باكج. سو جايز هيدي كانت ريزوميه سريعه عن كل ترم من الترمز اللي سالتونا عنهم. بعدنا عم نستقبل كل اسئلتكم عبر الفيسبوك بيج تبعنا او بالكومنتس تحت هيدا الفيديو. ما تنسوا تشجعونا بلايك وسبسكرايب. بشوفكم بغير فيديوز.